صدعتي الناس. اويلي هزي الكروسه هزي. قولي لهم جيت راسك دايرة لا قولي لهم. وما عاوتاني هبط لي نشوف الخضرة عاوتاني كنقنعت من الخضرة، والله الا ما كنقنعش منها. قضيت نهار الجمعة واليوم الحد جيت نشوف ال dessert والخضره كي ولات عاوتاني. غادي نصوم دابا هنايا كي ولا ال dessert واش غالي ولا رخيص، ون الخضرة نشوفو عاوتاني واش غالي ولا رخيصة. مطيشه بشحال؟ مطيشه بشحال؟ مطيشه 6 دراهم. 6 دراهم. والله الا قلتها لكم، قلت لكم راه طلعات البارح واليوم زادت فيها درهم. 120 دابا 6 دراهم. والبطاطا اليوم ولا كان 100 ريال. ولا كان راه مطيشه عاوتاني، راه مطيشه، راه عاوتاني مطيشه عاوتاني، راه مطيشه، راه زعما غزال. وهذه هي بشحال؟ هي خاصة. يونس هذه بشحال؟ الفلفل الحمراء بشحال؟ الفلفل هذه 18 68. ما عندكمش جلبانه؟ راهي ها الجلبانه. المهم انا غادا نشوف دابا التقضيه كيف دايرة، واللي خاصتني غناخذها، واللي عندي حيت شتو الدار عمرات مسكينه ما بقى ما ناخذ. المهم ناخذ شوية وصافي. يلا صافي تتقضى. ما عندكمش خضرة في الجامع؟ ولا جابوا؟ ايوا. وهذا البيتي ديال ساني كرو بشحال؟ ها؟ فين هي؟ البيتي ديال ساني كرو شحال؟ فين هي؟ هذه 18 درهم. هذه بحال كلهم؟ لا. هذا ثمنها. وجافيل بشحال بوديت الجافيل؟ قسم وهذا؟ هذاك 280. الشخاوي. اندومي هذه مع نوفل ولدي كيبغي اندومي بزاف، قلت غناخذ له باكية في هذا رمضان ونوض نايضه، ولكن ديرهم كاع ما تقدو هذه بعدا. يلا قدروا فيها 5. فيها 5. المهم ديو له ولا كيكملها وعاد نشوفوا. دابا كيما شفتوا مشيت للهري، هانتوما جبت هذه هي، جبت جوج باكيت الملحة، هذه تحضيرات رمضان. المهم راه النفس كتصدر صافي. انا شوية كسكسو غنصايب كسكسو دابا، قرعه شابان، هذه 2 كيلو سنيده، هذه اندومي ديال نوفل ديال ولدي نوفل، هذه كنور ديال البدري، الباكي ديال التيت كيما شفتوا رمضان تيكون له صافي وكلشي. قلت بلا ما نضل نصدع راسي كل ساعة خارجه نشري. يطرد الزيت البلدية، نص كيلو الصابون البلدي، هنايا الحيمات بلا ما نقول لكم. وقف واقف باش يشوف، قف واقف واش عندي. هذه الميكا باش ندير داكشي ديال الثلاجة، 2 كيلو ديال الحامض، حامض زوين، 2 كيلو ديال المطيشه، هما كيبيعوها 120 وانا حسب ليا غير 80 حيت ولد اختي تيبيع الخضرة وداكشي. ما بغيتش نحشم، مطيشه عندي بزاف وكلشي، ما بغيتش نتفاك. والله ما بغيت نتفاك مع مطيشه. نعناع. النعناع. هو كلشي في هادشي. الجلبانه. وصافي على بركة الله. وهادشي دابا تحضيرات رمضان والصحة والراحة. وخا نوجدو اللي نوجدو وخا نديرو اللي نديرو، المهم اهم حاجة هي صلاتنا في الوقت، وهي نسكتو من النميمة، وهي نحيو الدم مع بعضياتنا، وهي اللي مقاطعين مع شي حد نهضروا حنا وياه، وصلة الرحيم، وما نشدوش النميمة، نشدو فامنا، ما نبقاوش غير حنا صايمين ونرعاو. هادشي كله هي اهم حاجة لينا ليكم. وبروك عواشركم اخوتي، وتابعوني حتى النهاية. البصله نسيت ما وريتها لكم، جبت انا غير هذه مع البصله الاخرى غالية، ولكن راه زوينة بحال البصله الكركوبيه. يلا تهلاو ليا براسكم وتابعوا الفيديو حتى اخر النهاية، ونوضوا تقضيو شغلكم في الكوزينة وساليو ووجدوا رمضان ووجدوا الفطور ووجدوا راه قريب يود، نوضوا راه قريب يود، نوضوا. هانتوما اخوتي سبحان الله العظيم العظيم، الانسان ما يخممش في الرزق. انا مشيت تقضيت وجيت كما شفتوا، ودخلت للدار وهي تعيط لي صاحبتي في التليفون، قالت لي اجي نعطيك واحد الكفيفه راه جابتها لي حتى لباب الدار. هانتوما فيها زويته، فيها جوج قطرات الزيت، فيها العدس، فيها الحمص، فيها مطيشه، فيها الشعرية، شتات خير مشتت ماشي مشكل، فيها الروز، فيها اتاي، فيها سنيده، فيها التمر، فيها القهوة، فيها الطحين. دابا قرب لي الصورة يشوفوا هذيك الكويفه. صافي سير ليها، بغيت ربي يسهل عليها ويجيب ليها التيسير ويعاونها في هاد العواشر يا سيدي ربي، واللي مشات معاه تا هو الله يعاونو ويسهل عليه ويجيب ليه التيسير. ولكن هي عاونتني بها الكفة هادي، وانتم عاونوني باللايكات والجيمات. قولي شي حاجة نوفل. ديروا لايكات و abonner و commentaire وبارطاجيو. We'll be right back. وتقضيت وكل شيء وكذا، ومشيت شفت اختي. دابا انا في دار اختي، غادي نشرب كويس ديال اتاي وغادي نرجع عاوتاني نكمل الروينه معاكم بالليل. بغيتي شي واحد السوسره؟ فين الكيكه؟ كاس غزال، ما عندي ما نقول لكم، الفن الغزال. دابا من ديك الروين خرجت شوية نتسارى، نهوه شوية عليا، وغادي نرجع للدار. يلا تابعوني حتى الفيديو الاخر عاوتاني، كملوا معايا الفيديو حتى الاخر. يا ورك يا حبيبتي، هذا اللي شادني.